نقدموا اليوم واحد الطاجين بفواكه البحر. درنا شويه البصل وشويه ديال الثوم وشويه ديال القزبر والمعدنوس وزويته العود وزويته روميه وشعلنا عليهم الطاجين. هاد البكيه كنشريوها ب 18 درهم فيها 400 غرام. مزيان ندير واحد شويه من الماء ندوبوه نديرو فليفله الشعر هنا نقلبوها غير دورات. بصيلة نجيبو هاد الطيطة نديرو هاد الفليفله حلوه حمرا. هذا طاجين فواكه البحر اقتصادي مكيوصلش حتى 20 درهم، مكيوصلهاش. هذيك الباكيات 400 غرام قسمناها على جوج، هنا 200 غرام 200 غرام ب 9 دراهم. نكروي الدماغ ديالنا نلون شويه نديروهم يعني سيدي من الفوق. والجداد هاد اللي في الويدمير والخاص
400 غرام 18 درهم. الإنسان يفرقهم على جوج ولا 3 ولا 4 على حساب. نزيدو هاد الفليفلة ودابا غنديرو واحد شويه ديال البزار. درنا شويه ديال البزار. دابا غنديرو واحد شويه ديال الكمون، ميكونش كتير باش ميجيناش مار. غير واحد شويه، عينك ميزانك. شويه ديال البابريكا او التحميره، واحد الشريخات ديال الحامض هكا مرقدين، واحد 2 فليفلات حارين، وواحد الزويتينات نعم سيدي. يجيو زينين هادو الزيتونات بلديين. دابا نصاوبو لكم ان شاء الله فيديو ديال هاد الزيتون هذا، يصلح للدجاج، يصلح للحوت، يصلح للحم. وهنايا واحد معلقه ديال المطيشه كبيره، معلقه كبيره، واحد شويه ديال الماء. نديرو معها واحد القليل من الزيتون، قليل ديال الحامض، ديال الخل ديال الحامض، واحد معلقه ونص تقريبا هاد 2 ديال لاصوص الصوجا. نحركو هادشي مزيان. نديرو عليه واحد قليل من الملح، منساوهاش، واحد شويه. نديرو لها واحد شويه ديال الكركم، خرقوم. صافي نخلطو. ونديرو هكا سيدي من الفوق. صافي غنبغي نخليو دابا الطويجين ديالنا يكمل طيابو، راه كيطيب بسرعه، واحد نص ساعه ان شاء الله، ونعاودو نتلاقاو.